ورجعنا لكم مشاهدينا من جديد في موسم الكحة. السعال أو ما يعرف بالكحة من المشكلات الصحية الأكثر انتشارا وشيوعا، خاصة مع تغيير الجو وكثرة الأمراض الموسمية وغيرها من المشكلات الصحية التي تصيب الجهاز التنفسي. واليوم نتعرف أكثر عن الكحة مع دكتور صالح دماس، استشاري الأمراض الصدرية. وأهلا وسهلا فيك دكتور. أهلا وسهلا وصباح الخير وسلامات إن شاء الله، ما حد يكح اليوم. صباحك خير وبركة. طبعا هذا الموسم موسم الإنفلونزا، وكثير من الأشخاص يعانوا من كحة، من مشاكل صدرية، أنت أدرى أكيد فيها صحيح. دكتور، فاليوم بداية نصبح عليك بالخير ونبيك تحدثنا عن الكحة، إيش طيب. موضوعها؟ شكرا أولا على الاستضافة، وصباح الخير عليكم وعلى جميع المشاهدين والمشاهدات. السعال أو الكحة هو أحد أكثر الأعراض شيوعا، يعني ربما ليس هناك شخص لم يمر بهذا العرض صح. إما لفترة قصيرة أو فترة مزمنة، فهو عرض شائع جدا جدا. السعال بحد ذاته ليس مرض، إنما هو عرض يعكس مشكلة. ما هو السعال؟ السعال عبارة عن وسيلة دفاعية يستخدمها الجهاز التنفسي كردة فعل إذا كان هناك مشكلة في المجاري التنفسية. المجاري التنفسية هي المجرى الذي يسلكه الهواء عندما نستنشقه من المحيط الخارجي حتى يصل إلى الرئتين عبر ما يسمى بالشعب أو القصبات الهوائية. طول هذه القصبات لو وضعناها في خط مستقيم قد يصل إلى 2400 كيلو، فهي شبكة معقدة جدا داخل الرئتين. سبحان الله. أي مشكلة داخل هذه الشعب الهوائية أو داخل الأنف أو الحلق اللي هي مجال التنفس، الجسم كردة فعل يقوم بالسعال حتى يتخلص من المهيج أو الجسم الغريب أو الإفرازات التي موجودة في الشعب الهوائي. فهو بالدرجة الأولى ردة فعل دفاعية لمشكلة ما في الجهاز التنفسي العلوي أو السفلي، فهي عرض وليست مرض. لذلك من المهم جدا للطبيب وللمريض أن يبحثوا عن سبب لهذا السعال ومن ثم علاجه، وليس اللجوء إلى أدوية لتثبيط السعال ومن ثم عدم معرفة المسبب. جميل. يعني إذن الكحة عبارة عن تعبير، أحد أنواع التعبير اللي يطلعها الجسم، ردة فعل. نعم. ممتاز. طيب احنا نسمع أو نشوف أدوية كثيرة تخص مشاكل السعال، زي ما أنت تفضلت ذكرت إنه في أدوية أو في شغلات الواحد بس يحل إنه مشكلة الكحة، لكن منها هناك في مشكلة ثانية. متى أنا أرجع للتشخيص؟ يفترض أنه أي شخص يعاني من سعال مستمر لفترة طويلة، السعال إما حاد أو مزمن. السعال الحاد في معظم الأحيان يعكس التهاب في المجال التنفسية العليا من الالتهابات الفيروسية التي تحدثت عنها، الإنفلونزا في الأطفال وفي الكبار. هذا هو الموسم الذي تكثر فيه الالتهابات الفيروسية. أحد الأعراض الرئيسية هو السعال. إذا استمر السعال لفترة طويلة، نتحدث عن أسابيع، ففي هذه الحالة يجب طلب المشورة الطبية، لأنه غالبا هناك مشكلة أخرى مسببة لهذا السعال. هناك قائمة طويلة جدا من أسباب السعال، كما قلت من أهمها وأكثرها شيوعا الالتهابات الفيروسية الحادة، سواء كان التهاب الأنف أو التهاب الحلق أو التهاب الشعب الهوائية، الذي هو في معظم الأحيان التهاب فيروسي لا يحتاج أي تدخل طبي غير مسكنات أو مثبطات، لا يحتاج مضاد حيوي في معظم الأحيان. لكن إذا أصبح السعال مزمن فيجب زيارة الطبيب لمعرفة السبب. الثلاث الأسباب الرئيسية للسعال، تقريبا 90% من حالات السعال المزمن في شخص غير مدخن ربما لا تخرج عن واحد من ثلاثة أسباب. السبب الأول هو التحسس الشعبي أو الربو. الناس ما تحب كلمة ربو، حتى في العيادة أقول له ربو يقول لي لا يا دكتور أنا عندي حساسية. هو رديف، هما رديفان لبعض، ولا الربو ليس مشكلة خطيرة حتى نفزع ونخاف منه. إذن الربو أو التحسس الشعبي سبب رئيسي للسعال المزمن، وهو مرض شائع جدا في العالم. تقريبا 400 مليون شخص مصاب. في المملكة الإحصاءات تقول من 10 إلى 15% من الناس مصابين بالربو. ربما لا يخلو منزل من شخص مصاب بالربو. النسبة أعلى لدى الأطفال والمراهقين، قد تصل إلى 20% مصابين بالتحسس الموسمي أو الربو. إذن هذا واحد. السبب الثاني هو التحسس الأنفي مع السيلان الأنفي الخلفي. عندما يصاب الإنسان بالعطاس المزمن، الإفراز الأنفي، السيلان الأنفي، بالذات عندما يتعرض لمهيجات، عطور، بخور، دخان، نباتات زهرية، منظفات منزلية، كل هذه تهيج الغشاء المخاطي للأنف إذا كان الشخص جينيا معرض لهذه الحساسية. هذا السبب الثاني. السبب الثالث ما يسمى بالارتجاع المريئي، وهو
عصارة المعدة المحتوية على حمض التي يجب أن لا تعود إلى الأعلى، أحيانا بسبب ارتخاء الصمام الذي يربط بين المعدة وبين المريء تصعد هذه العصارة إلى المريء، ومن ثم تهيج الشعب الهوائية وتسبب سعال مزمن. إذن هذه الثلاثة هي الأسباب الرئيسية. البقية حسب الشخص. هناك أشخاص قد يكون يعاني من السعال بسبب دواء، يعني عندي مرضى يمكن 10 سنوات يعاني من السعال لم يشخص بشكل صحيح لأن الطبيب لم يستعرض قائمة الأدوية. هناك بعض أدوية الضغط على سبيل المثال، والضغط مرض شائع جدا، أحد أعراضه الجانبية هو السعال، لذلك استعراض الأدوية مع الطبيب مهم جدا للتأكد أن السعال ليس بسبب عرض جانبي لهذه الأدوية. القصة تختلف كلما تقدم الإنسان في العمر أو كان مدخنا. أحيانا قد يكون السعال يعكس مرض أكثر خطورة، لذلك إذا كنت مدخن أو فوق 50 ولديك سعال مزمن فهذه قد تكون علامة تحذيرية لمشكلة تستدعي التدخل. لذلك من المهم جدا زيارة الطبيب. التهاب الشعب المزمن لدى المدخنين، وأيضا أجارنا الله وإياكم الأورام بالذات سرطان الرئة أحيانا لدى المدخنين قد يبدأ فقط بسعال وعدم وجود أي أعراض أخرى. لذلك إذا السعال استمر لفترة طويلة، نتحدث عن السعال المزمن أكثر من 6 إلى 8 أسابيع، هذا هو تعريف السعال المزمن، الأمر يستدعي زيارة طبيب. أحيانا الفحص السريري قد يكون كافي، استعراض الأدوية والتاريخ المرضي، وفي أحيان كثيرة نحتاج لفحص شعاعي أو حتى إجراء مناظير تشخيصية للجهاز التنفسي. لذلك كما قلنا الغالبية العظمى من حالات السعال هي مشاكل بسيطة جدا لها علاقة بالتهابات حادة أو تحسس موسمي، لكن إذا كان هناك سعال مزمن أو صحب بأعراض أخرى مثل ضيق في النفس، آلام في الصدر، فقدان للوزن، لا سمح الله الصحب، خروج الدم، شكرا جزيلا، هذه علامة تحذيرية مهمة جدا. إذا كان مصحوب بدم في البلغم جلكم الله مختلط بدم أو دم لوحده مع السعال، فهذا يستدعي استشارة عاجلة جدا لأنه قد يكون يعكس مشكلة خطيرة يجب تشخيصها وعلاجها. جميل جدا. طيب احنا تكلمنا كثير عن السعال المزمن، طيب لما نتكلم عن موسم الانفلونزا الحالي مع الغبار وتغيير الجو، ايش افضل طريقة اني اداوي فيها نفسي واخفف من حدة هذا السعال؟ ممتاز. طرق منزلية بسيطة جدا. ممتاز، سؤال مهم جدا. كما قلت هذا الموسم هو الانتقال من فصل الشتاء إلى فصل الربيع، ما يسمى بالانتقال الفصلي، وهو إحدى القمم لموسم الحساسية. تكثر حالات الحساسية بالذات تتفاوت بين منطقة وأخرى. هنا في المملكة العربية السعودية المناطق الصحراوية نسبة حدوث التحسسات الموسمية أعلى منها في المدن الساحلية، فلذلك نرى يمكن تجلس في أي مكان عام أو في تلاقي شخص أو شخصين يكحوا ربما. أيضا يتزامن مع التهابات الفيروسية الموسمية، فيروسات الإنفلونزا، كورونا الذي ما زال موجود معنا يبدو أنه قرر أن يصاحبنا بشكل موسمي أيضا. حتى نتفادى التحسس أو الالتهابات الفيروسية هنا عدة نصائح. أولا بالنسبة للالتهابات الفيروسية، معظم هذه الفيروسات تنتمي لعائلة الإنفلونزا. الإنفلونزا لها تطعيم فعال وآمن، لذلك ينصح للجميع بأخذ التطعيم الموسمي للإنفلونزا، ولكن يعني يكون أكثر أهمية لدى الأشخاص المصابين بالتهابات مزمنة، أمراض مزمنة، المدخنين الذين لديهم مشكلة في القلب أو في الكلى أو في الكبد. هؤلاء الأشخاص الجهاز المناعي أقل كفاءة وبالتالي حدوث مضاعفات يكون أعلى، فالحرص للصغار والكبار على تناول التطعيمات الموسمية بشكل منتظم. الكبار والصغار؟ الكبار والصغار على حد سواء منذ الولادة حتى، لأنه الجهاز المناعي يكون في أضعف حالاته في طرفي العمر لدى الأطفال ولدى كبار السن، فهؤلاء أحوج من غيرهم لهذه التطعيمات. بالنسبة للأطفال أيضا التطعيمات الأخرى مهمة جدا، هي جزء من الرعاية الطبية للأطفال في مراحل عمرية معينة. أيضا عندما يكون هناك شخص مصاب في المنزل أو في العمل، الحرص على التباعد. الفيروسات عبارة عن ميكروبات تنتقل بالرذاذ، العطس أو السعال،
المحافظة على مسافة صحية لا تقل عن 1.5 متر إلى 2 متر يقلل بشكل كبير جدا من انتقال هذه الفيروسات. أيضا لبس الكمامة للأشخاص المصابين حتى يحمي من حوله، بالذات لو كان لديه كبار سن في البيت أو شخص لديه مرض مزمن. الوقاية من انتقال هذه الفيروسات يساعد بشكل كبير في الحد من عدد حالات الالتهابات الفيروسية. إذا استمر السعال زيارة الطبيب. بالنسبة للحساسية كيف نتفادى حدوث الأعراض؟ كما قلت هو مرض شائع جدا، لدينا في السعودية ما لا يقل عن 2 إلى 3 مليون شخص مصابين بالتحسس أو الربو. هؤلاء الأشخاص يتعرضون لمهيجات طول الوقت تؤدي إلى نوبات حادة من الربو تستدعي زيارة الطوارئ، أحيانا التنويم. عبء على القطاع الصحي كبير جدا، الغياب عن المدرسة، الغياب عن العمل، لأنها من أكثر الأعراض شيوعا. ربما في غرف الطوارئ هذه الأيام السبب الرئيسي أو العدد الأكبر من المرضى هم من يعانون من نوبات الحساسية والالتهابات الفيروسية الحادة. نقول للشخص المصاب بالحساسية أولا الوقاية، الحرص على عدم التعرض للمهيجات قدر المستطاع. في أمور نستطيع أن نتحكم فيها، ولكن في أمور خارجة عن السيطرة. أيام العواصف الترابية الأمر خارج عن السيطرة، نقول لا تخرج من المنزل، البس الكمامة، إحكام إغلاق الأبواب والنوافذ قدر المستطاع. أيضا الأشخاص اللي يعانون من حساسية الإسراف في استخدام العطور، بالذات رش العطور بشكل مباشر، استخدام البخور بالذات للسيدات بشكل يومي، بالذات إذا كان المكان مغلق، أمر غير جيد لمرضى الحساسية. أيضا المنظفات المنزلية، هذه ضمن قائمة المهيجات للتحسس الأنفي أو الشعبي في الرئتين. التهوية الجيدة للمكان اللي تجلس فيه. التدخين طبعا إحدى أكبر الآفات، لذلك لما تكون مدخن نشط أو مدخن سلبي هي إحدى العوامل. فالبعد والحد من هذه العادات أو التعرض لها بلا شك سيساهم بشكل كبير في تقليل نوبات الحساسية الحادة، وأيضا من استمرار السعال والأعراض المزمنة. وأخيرا لمرضى الحساسية الالتزام بالأدوية الوقائية. الربو أو الحساسية مرض قد لا يكون قابل للشفاء المطلق، ولكنه قابل للسيطرة المطلقة، أن تعيش حياة طبيعية فيما إذا التزمت بالوقاية أولا، وثانيا بالأدوية الوقائية. فهذه العوامل قد تساعد في الحد من عدد حالات التحسس أو الالتهابات الموسمية. دكتور صالح، الآن نحن في الموسم هذا موسم انفلونزا وكحة وإلى آخره، هل تنصح الناس فعلا أنهم يقون أنفسهم بداية بالليمون والعسل والشغلات الشعبية هذه كوقاية ورفع المناعة؟ طيب. عموما يعني هذه المواد الطبيعية التي غير دوائية بشكل عام هي جيدة للجسم. المواد الطبيعية مثل عصائر الحمضيات مثل العسل، ولكن هل ثبت أنها تقي من الالتهابات الفيروسية؟ ليس هناك دراسة علمية واضحة، باستثناء العسل. وجد في دراسة ألمانية منذ عدة سنوات أن استخدام العسل بالذات بعد بدء الالتهابات الفيروسية يحد من عدد أيام الأعراض، بدل أن تكون 5 أيام قد تتناقص إلى 3 أيام. جميل. فننصح باستخدام هذه المواد الطبيعية. جميل جدا دكتور صالح الدماس، شكرا لك. دكتورنا صالح الدماس، استشاري الأمراض الصدرية.